قلت لك كي يطلعوا لازم شغل ديافه من اللور ودفاع، يلعب ب risque. مولوديا ما يحبوا زعما شغل يطلعوا. لو كان زعما تجي ليه بمرسيدس تقول له انا رايحين نسيبورتي ولا نطلعوا، ما تحلالوش، يحبوا ال risque باش يحكوا عليهم. فقالوا طاحوا وتقلبوا تجرحوا سبعه، ما يحبوش زعما كي يطلع واحد مولوديا للستاد ما يتجرحش. كي يجي هكذا، كي يجي للدار هكذاك شغل الدار ملعبها، روح اني لا وها الماتش ما تخبشش، راك شايف؟ تسمى لازم تسهر عفسه وهذه تبلي تكرط. انا واحد جاني عن بالي ضربوا سبع، هما ضربوا بيناتهم، راسي يحبس على بالك. ويحبوا تاني يدفنوا في القطار الرجله، زعما شغل قدام عمر، زعما دفني قدام عمر. ولا ما يموتوش. ما نموتش. ولا كاينه تاني صحاب مولوديه كي يخاف كي يموت يهبل، راك شايف؟ خاطر مات.